على سلامتكم الناس الكل. اليوم باش نطيب معاكم اسهل كسكسي باللحم يعمل 66 كيف. ان شاء الله ينال اعجابكم. تبعوني خطوة بخطوة وبحول الله يكون ناجح وبنين، واللي ما اشتركش في القناة يشترك ويفعل الجرس باش يوصلكم كل جديد مني. حاسيلو اول ما حطيت طريف زيت واللحم وخليتهم يتقلوا شوية وزدت لهم البصل، ممكن فتكم شوي بال les étapes. حاسيلو حطيت البزارات، فلفل، كركم، بزار، طماطم حكه، وتوا قاعدة نضيف بشوي بشوي الماء. نحضر شقالتي ونصب الكسكسي متاعي. كسكسي هذايا شريته من تونس، كسكسي تونسي حاضر. حطيت الكسكسي وتوا باش نضيف الزيت. الزيت هذا راهو زيت مخدوم دياري، نقولوا احنا زيت حريقة، زيت يعرفوه معظم اللي في الجنوب التونسي، بالاخص عكاره. عملته لي جدتي، ربي يخليها لي، حضرته لي وعطته لي باش نجم وين بنكسكس بيه الكسكسي ولا نحط ولا نعمل عيش، نجم ناكله بيه. يعني بنين برشا، يبنن الكسكسي. ما حطيتش منه برشا خاطر حار حار حار. حاسيلو ونكسكس الكسكسي متاعي بالباهي ونحرك. وتوا نضيف الملح متاعي، الملح والماء، ونكسكس بيديا. نحرك كما قاعدين تشوفوا، كيف كيف اعملوا، تحركوا بيديكم وحركوا صوابعكم. وتوا نضيف البطاطا متاعي وطريف الثوم اللي قاعدين نشوف فيهم. راني الثوم حطيت، ونزيد نحط شوية، نحط كاسكاسي نحضر على روحي، ونزيد الحمص. هذايا راني الحمص علاش حطيته تو، حمص هذايا راه منفخ على قاعدة يسمى طايب، معناها ضفت في الاخيرة. اذا كان الحمص مازال معناها كاسح لازمكم تحطوه من الاول. ونحط الخضرة متاعي. ايش عندك في الفريجدير، ايش عندك مخزن، جبديه وحطيه، البطاطا والخضره كل شيء. حاسيل ونهبط الكسكسي كل مرة ونحرك ونشوف. حاسيل les étapes هذه تعملوها اقل حاجة 3 مرات باش يجيكم الكسكسي بنين وطايب على قاعدة. انا تحطوا له شوية ماء وتحركوا وهي ماشية هكا. عرقي فضة غالي ثمين وثقل ما يصدى، يبي يفعل وقول بيش الطقة، غالي كبير القدر لا متحادي، نا غير على الاخرين والعب غادي، نا غير على الاخرين والعب غادي، نا غير على الاخرين والعب غادي، مكاني عليك. طبعي ديما وافي وبين الناس.